أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. الله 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 الله. آدم سفي الله الله الله. إدريس نبي الله الله الله. نوح نجي الله الله الله. هود عامر الله الله الله. صالح قريب الله الله الله. إبراهيم خليل الله الله الله. إسماعيل ذبيح الله الله الله. إسحاق هبة الله الله الله. لوط سليم الله الله الله. يعقوب حزين الله الله الله. يوسف جميل الله الله الله. أيوب سبيل الله الله الله. شعيب ناصح الله الله الله. موسى كليم الله الله الله. داود خليفة الله الله الله. سليمان تاج الله الله الله. ذو الكفل ذكي الله الله الله. إلياس حكمة الله الله الله. يسع ذكير الله الله الله. يونس سبيح الله الله الله. لقمان طيب الله الله الله. ذو القرنين جاهد الله الله الله. زكريا وارث الله الله الله. يحيى خاشع الله الله الله. عيسى روح الله الله الله. محمد حبيب الله الله الله. محمد حبيب الله الله الله. أحمد محمد محمود حامد عاقب قاسم شاهد فاتح رشيد حاشر بشير مشهود داع نذير هاد شاف ماح مهد ناه منج نبي رسول تهامي أمي أبتحي هاشمي حريص عزيز رحيم رؤوف مجتبى طه مرتضى طاسين مصطفى حاميم أولى ياسين ولي مزمل مدين مدثر طيب مصدق منصور ناصر آمير مصباح نزاري حجازي مزري قرشي حافظ
حافظ نبي التوبة صادق كامل عبد الله أمين حبيب الله كليم الله صفي الله نجيب الله حسيب خاتم الأنبياء شكور مجيب رسول الرحمة مقتصد حفي قوي معلوم مامون مبين حق أول مطيع ظاهر آخر يقيم باطن حكيم كريم سراج سيد محرم منير مبشر مكرم مطهر مذكر خليل قريب جواد مدعو عادل خاتم شهيد شهير رسول الملاحم صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله عليه وسلم